حقيقة العالم يحتاج الكثير من الناس مثل هذا الشخص. هذا الحلاق اللي كتشوفوه يرسم الابتسامة ويعيد الثقة للأطفال الذين لديهم تشوهات على مستوى الرأس، سواء حروق أو سواء مرض سرطان أو ما إلى ذلك. شوفوا معايا مزيان هذا الفيديو، تبعوه مزيان وغتشوفوا كيفاش كيتعامل مع الطفل هذا وكيفاش غادي يخليه في الأخير يعني يزول داك الوجه العبوس اللي شفتو في بداية الفيديو إلى وجه طفل يعني مشرق يبتسم ويضحك ويعانق والديه. تبع معايا الفيديو وشوفوا كيفاش غادي يدير هذا الحلاق هذا اللي يستحق التقدير، يعني عنده أخلاقيات وتصرفات حميدة، وما علينا أننا نقول جزاه الله خيرا، وإن كان ليس من الديانة الإسلامية ولكن جزاه الله خيرا، لحقاش التصرف اللي دار تصرف إنساني. والحمد لله الدين الإسلامي هو دين التسامح ودين الأخلاقيات والتصرفات الحميدة.